إنها واقعة كربلاء، حادثة الحوادث وفاجعة الفواجع وخطيئة الخطايا. فاجعة قتل الحسين سيد شباب الجنة وريحانة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الحسين: حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا. حسين صبط من الأصباط، رواه الترمذي وحسنه الألباني. وما هذا التقتيل وهذا التمثيل وهذا التشريد والتطريد لآل بيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلا منذ الخطيئة الأولى، منذ تولي طغاة الأرض وأفسق الخليقة يزيد بن معاوية الحكم، تولى الحكم على رؤوس الآل الأطهار والصحابة الأخيار. فهنا نعم لم يسكت الحسين عن هذا الفاسق، بل ثار وخرج بنفسه وماله ضد هذا الحاكم الظالم الغاشم يزيد بن معاوية. خرج بنفسه وأهله للإصلاح في أمة جده، بعد أن راسلوه أهل الكوفة يحرضونه على الخروج إليهم، وقد أرسلوا إليه بيعتهم موثقة بمكاتيب فيها أسماء الآلاف منهم. نعم، فيها أسماء الآلاف منهم، كلهم يبايعونه على السمع والطاعة والحماية والنصرة والموت تحت رايته. فلما حانت لحظة الحقيقة وانكشف الستار وانكشف الغطاء، كانوا كما وصفهم الشاعر الفرزدق للحسين رضي الله عنه وأرضاه: قلوبهم معك وسيوفهم مع بني أمية. الله المستعان. نعم، هنا بأمر من يزيد أرسل عبيد الله بن زياد جيشا لمحاصرة قافلة الحسين عليه السلام قبل أن يصلوا إلى الكوفة. وفعلا تمكن هذا الجيش من إجبار الحسين عليه السلام على تغيير مساره والتوجه إلى الكوفة والتوجه إلى كربلاء بدلا من الكوفة. وهنا لما وصل الحسين عليه السلام ومن معه إلى كربلاء عسكر فيها وبقي فيها عدة أيام، وفي هذه الأثناء منعه الجيش من الوصول إلى ماء الفرات، وذلك إلا لتعطيش ابن بنت رسول الله، لتعطيشه ومن معه. وكان عبيد الله بن زياد يرسل يوميا الآلاف من الجنود ليضيقوا الخناق على الحسين ومن معه في محاولة لترهيبه وإجباره على مبايعة أفسق الخليقة يزيد بن معاوية الطاغية. نعم، لما حل يوم عاشوراء، اليوم المعظم، اليوم المبجل، اليوم الذي يفرح به المؤمنون، اليوم الذي انتصر فيه المؤمنون على الكافرون، كان قد اجتمع في هذا اليوم من جنود بني أمية 4000 لمحاصرة الحسين عليه السلام وأهل بيته من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأنصاره، الذين لا يتجاوز عددهم 200. وكان القائد على هذا الجيش عمرو بن سعد بن أبي وقاص. يا للأسف وفي ذلك اليوم المعظم يوم عاشوراء، بعد أن رفض الحسين عليه السلام أن يبايع يزيد، وبعد أن رفض عمرو بن سعد عرض الحسين في أن يتركوه يمضي في سبيله، هنا حانت ساعة الجد، وقاتل الحسين وقاتل من معه، وتساقطت قرابته أمام عينه، والحسين لا يقول إلا الله أكبر ويقاتل. قتل بين يديه قرابته وهم ينادون بلسان واحد: نفديك بأنفسنا وأموالنا وأهلينا ونقاتل دونك. نعم، ونقاتل دونك حتى نرد موردك. قبح الله العيش بعدك، فقبح الله العيش بعدك.
يستعذبون مناياهم كأنهم لا ييأسون من الدنيا إذا قتلوا. هنا تقدم أبناء الحسن أبو بكر وعمر وطلحة فقتلوا بين يديه، ومن ثم تقدم أولاده علي الأكبر وعبد الله وعمر فقتلوا وهو ينظر. يا لله يا لله، جمع الله له القتلتين فلذة بعد فلذة تموت بين يديه. وتقدم هنا أبناء عقيل وتقدم معهم أولاد عبد الله بن جعفر، كلهم ينادي بلسان الحال والمقال: إلى ديان يوم الدين نمضي وعند الله تجتمع الخصوم. نعم، تساقط الآل والقرابة بين يديه، ولم يثنه ذلك، بل أخذ سيفه يقاتل ويجز في الرقاب حتى جاءه سهم فأضعف قوته، ثم قتله الشقي. نعم، ثم قتله الشقي ذبيح بلا جرم كأن قميصه صبيغ بماء الأرجوان خضيب. فللسيف أعوال وللرمح رنة وللخيل من بعد الصهيل نحيب. تزلزلت الدنيا لآل محمد وكادت لهم صم الجبال تذوب. يصلى على المبعوث من آل هاشم ويغزى بنوه، إن ذا لعجيب، إن ذا لعجيب. نعم أيها الكماة الأماجد، هنا قتل الحسين، هنا سقط الرأس الزاكي على الأرض واحتزه الشقي وهو يظن أنه قد فاز. نعم، هنا سكنت الدنيا كل الدنيا من هول الفاجعة وشناعة الجريمة، وأظلمت الدنيا كل الدنيا، وبقيت كربلاء كئيبة حزينة باكية. صرير الأقلام التي تكتب التاريخ لا أدري بأي مداد كتبت هذه الواقعة. توقف كل شيء وبقت الحادثة المدلهمة التي ستبقى غصة في جبين التاريخ، أن ابن بنت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم الحسين بن علي وبضعته قتل بين يديه. فالله المستعان. أخذ رأس الحسين فرفع على أسنة الرماح، وبقيت أرض كربلاء فيها جثث القتلى من قرابة الحسين وآل محمد ومن معهم. فالله المستعان. وانسدل الستار عن هذه الواقعة المؤلمة وبعد التضحية. نعم، وانسدل الستار عن هذه الواقعة المؤلمة وبعد تضحية الرجال وفدائهم للحسين لم يبقى منهم أحد إلا النساء وولد كان مريض في خيمته وهو زين العابدين. فالله المستعان. هنا أخذت نساء آل محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، أخذت نساء آل محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم أسيرات إلى الكوفة ومن ثم إلى الشام، وبودهن أن يشققن الجيوب وأن يلطمن الوجوه، لكنهن تذكرين وصية الحسين: لا تشقوا جيبا ولا تلطموا خدا ولا تقولوا هجرا. نعم أيها الكماة الأماجد، إنها كربلاء، إنها كربلاء، كرب وبلاء على آل محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم.